يا هلا والله سناب شات يا جماعة. اليوم اليوم الأول من السلسلة، وعلى طلبكم حنروح لعند أوسي وناخذ هذا ال wheel، تمام، معنا لعنده لحتى نشوف شو الغرض الجديد حنشتريه للأوضة تبعنا وأنا له. so ما حطول عليكم، يلا نروح عند أوسي. ما بعرف إذا قلت لكم هذا الشيء امبارح، ولكن حتشوفوا الأوضة، تمام، بنهاية السلسلة بعد ما أشتري كل الأشياء وأحطهم جوا، وقتها بعملكم reveal للأوضة. ولكن الأشياء اللي حاشتريها كل يوم حتشوفوها معي، يعني وأنتم حتنقوا معي. so خلوكم موجودين لحتى نشوف شو حيطلع لنا وأنو لون، وخليكم تساعدوني تختاروا الشكل، تمام هيك؟ okay، معنا صاحبنا الغالي، بتعرف السلسلة صح؟ جاهز. كثير عجبتني السلسلة، حنستفتح فيني. نستفتح فيك، بداية خير إن شاء الله. هدول كل الأغراض اللي نحتاجهم لأوضتي الجديدة، تمام؟ okay. أول شيء حنفتح حنشوف شو الغرض الأول اللي حنشتريه. طيب، شو هن الأغراض اللي ممكن يطلعوا؟ سرير، سرير، مراية gaming، طاولة، فرشة سرير، كرسي gaming، علاقة ملابس، ضوء، خزانة، سجادة، كوميدينا اللي بتنحط جنب السرير. جنب السرير، تمام. بس سمعتك قلت مراية gaming، شو يعني مراية gaming؟ لا، مراية طاولة، كرسي gaming. كرسي gaming. yeah. okay. yeah. في مراية كبيرة كمان؟ ايه، في كل شيء. ما بعرف شو على بالي يطلع. واللي ممكن كل الناس ما بتعرفوا انه لو طلعنا مثلا سرير حنمحي هدول، حنختار اللون، حنشوف شو حيكون لون السرير. يعني ممكن السرير يطلع زهري. ايه، والطاولة خضراء والخزانة بيضاء. طب عادي اختار انا شو الالوان اللي بدك؟ ايه. okay، يلا جاهزين؟ 3 2 1. 3 2 1. والله على بالي يمكن سرير. هلا السرير. انا حاليا مالي stress لاني هالاشياء كلها بحتاجها، بس حكون stress على اللون. على اللون. ايوه عم تمشي سرير. لحظة، لا سجادة، شكلها سجادة، سجادة. انا اجي على السرير، قلت يا رب ما يوقف على السرير، مخاطرة. okay، حنشوف okay شو حتكون لون السجادة. هلا حنختار اللون نرجع نعرف. يلا. okay، هلا حنفتح لحتى نشوف لون السجادة، يا رب ما تطلع لا سجادة صفراء ولا زهرية ولا برتقانية. انا بدي اياها تكون زهرية. حاطط لي كوكتيل، شو الكوكتيل؟ كمان. شو الكوكتيل اخوي؟ بدي زهري، كوكتيل على كل الالوان. لا مشان الله مو زهري، لا مشان الله. وين الزهري؟ لا هي زهري. لا okay كملي، الله يخليك كملي. شو هي؟ يا زهري يا اسود. هي لا هي سكري. يا سكر يا اسود، اختار. خليهم هم يختارون. هي فعلا سكري شكلها، انتم شو رايكم؟ yes. اكتبوا له انتم سكري ولا اسود؟ انا اقول كمل كمان. يعني ما وقفت فعليا. يا محظوظ. يا رب زهري، يا رب زهري، يا رب زهري. اخوي بنفسك والله بروح اشتري سجاد زهري. لا لا بدي تطلع شوي برتقالي. لا لا اصفر، احمر، زهري. عم تضل تاخذ. يعني اخضر. اخضر، انا راضي، انا راضي على الاخضر، انا راضي. اخوي تعال تروح تشتري، اشتري ملعب كرة، ملعب كرة اشتري. او سجادات ملعب كرة، يعني سجادة خضراء. والله يعني اول غرض لاوضتي الجديدة سجادة خضراء. اخضر، اخضر، أخضر. مو اخضر فاتح، اخضر هذا. اذا ما لقيت سجادة خضراء شو بصير؟ بتضل تدور لتلاقي. okay ان شاء الله وصلت للاونلاين، المهم تلاقي، بس بدي من هي. ماشي تمام خلص يلا. يلا على السوق، روح. قد التحدي. okay وصلنا ايكيا يا جماعة. هلا المهمة حتكون صعبة بانه نلاقي سجادة خضراء، تمام؟ يا رب يطلع لي هيك تخت ابيض، يكون ما يكون لونه برتقالي او احمر، مثلا تخيلوا تختي احمر وسجادتي خضراء وطاولتي صفراء مثلا. ان شاء الله لا. okay وصلنا قسم السجادات، تمام؟ في عنا هي خضراء، هاي لون اخضر، عنا هي لون اخضر، تمام؟ في كذا وحدة كمان لون اخضر، فحنقي تنتين وانتو اختاروا منهم وحدة، تمام؟ بس خلي يجي حدا يساعدني. وفي هي خضرة كمان. okay يا جماعة، هي عنا رقم 1، تمام؟ هي السجادة الخضراء، وعنا هون رقم 2، هي اخضر غامق كثير كثير، تمام؟ هذا الاخضر اكشف، تمام؟ هي رقم 1 نشتريها ولا نشتري رقم 2؟ so هذا حيكون من اختياركم. رقم 1، رقم 2. okay جبنا ماما على طريقنا، كانت في بيت شيرين. ام شيرو، ام شيرو وين السجادة؟ حاطط السجادة هون. كانت بزيارة على بيت بنتها شيرين. يا سلام، مستحيل. عندي مشكلة يا جماعة انه لازم زيح التختين وحتى السجادة تحتهم، فهمتوا علي كيف؟ فمو عارف كيف حزيح التختين، لاني هيك هيك هدول حينشالوا، حيجي بدالهم تخت جديد الله اعلم شو لونه، فالتخت الجديد حيجي فوق هالسجادة، فانا من هلا لازم احط السجادة ورجع التختين فوقهم. ف الله يستر. لحتى تكونوا عارفين حيجي تخوت جداد بهالسلسلة، كرسي جديد، طاولة جديدة، هاي جديدة، هاي جديدة، مراية جديدة، كوميدينا جديدة، كل شي حيكون جديد بعد فترة. وبلشنا بهي. يلا يا سلام يا جماعة، والله العظيم السجادة الخضراء لبت على التخت الأبيض. فيا رب بس ما يطلع لي تخت برتقالي، مستحيل. اعطوني رأيكم يا جماعة.